قرب على الشوكولاتة، قرب. خضروات. شوكولاتة. مفيد للجسم، خضروات. بلا فايدة، تعال على الشوكولاتة. خضروات. عمو باثنين هاي. خضروات، خضروات منيح للجسم. عفوا عمو، صحة وعافية. خضروات خضروات وفواكه. يا سلام، يا سلام عليكم. شوكولاتة. عليكم السلام. عمو صابر. ايش الالوان الحلوة يا سامح. انا مصبر. ايش فتح بسطه شايفه؟ صابر. يا سلام، ايش هذول؟ شوكولاتات. شوكولاتات حلويات، وانتو؟ خضروات. ايوه خربنطات. ايوه تعال عمو صابر خذ شوكولاتة، تعال. اشوف ايش كاتب انت. بسطة بسطة عمو صابر. ايه سامح، شو بسطة عمو صابر يعني؟ عمو صابر. بس انت مش عمو صابر، غير مرة قلت لك. خضروات. تعال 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 اشتري من عنده. عمو صابر. ايش بدكم تعطوني؟ تعال عمو صابر. نعم. خذ شوكولاتة عمو صابر. تعال يا عمو صابر، تعال. نعم. امسك. عمو صابر سيبك من الفواكه. ولا ايش؟ تعال خذ شوكولاتة. يا عمو صابر. ايش في؟ تفاحة. امسك يا عم صابر. ايش هاي؟ شوكولاتة. لا الشوكولاتة بيقولوا مش منيح للجسم. فواكه. عمو صابر. نعم. اسمع الكلام. يا سلام. يا عيني على الحلويات بالذات بعد الوجبات، شو بتهنى لما تحلى شوكولاتة وبفلة بالذات. يا عيني على الحلويات بالذات بعد الوجبات، شو بتهنى لما تحلى شوكولاتة وبفلة بالذات. انت عارف شو بتقول، هذا الطابع مش مقبول. انت عارف شو بتقول، هذا الطابع مش مقبول. ما في احلى من الصحة، خضرة وفواكه على طول. ما في احلى من الصحة، خضرة وفواكه على طول. خد شوكولاتة زاكي كتير. بحبش الشوكولاتة، انا بحب الفواكه كتير كتير. الشوكولاتة مش زاكية. أزكى من الحلو ما في بالفواكه ما إلي، بلا خضرة بلا سلطة، شوكولاتة أزكى ما في. أزكى من الحلو ما في بالفواكه ما إلي، بلا خضرة بلا سلطة، شوكولاتة أزكى ما في. هذا مضر يا فهمان للصحة انت نسيان، هذا مضر يا فهمان للصحة انت نسيان. للفوائد شو خسران، الخضرة إلها عنوان. للفوائد شو خسران، الخضرة إلها عنوان. بقول لك فواكه، خد شوكولاتة أحسن. بقول لك لا، الشوكولاتة مش مفيدة، الفواكه والخضار أكتر إشي مفيد بالدنيا. شو فيها مش مرغوب، هالشوكولاتة مش محبوب، بحبها أنا كتير كتير وبعشقها من وأنا صغير. شو فيها مش مرغوب، هالشوكولاتة مش محبوب، بحبها أنا كتير كتير وبعشقها من وأنا صغير. بالمعادن والفيتامين بيصير جسمك سليم، بالمعادن والفيتامين بيصير جسمك سليم. بتقوي هالعضلات لجسم كتير متين، بتقوي هالعضلات لجسم كتير متين. يا عيني على الحلويات بالذات بعد الوجبات، شو بتهنى لما تحلى شوكولاتة وبفلة بالذات. يا عيني على الحلويات بالذات بعد الوجبات، شو بتهنى لما تحلى شوكولاتة وبفلة بالذات. انت عارف شو بتقول، هذا الطابع مش مقبول. انت عارف شو بتقول، هذا الطابع مش مقبول. ما في احلى من الصحة، خضرة وفواكه على طول. ما في احلى من الصحة، خضرة وفواكه على طول. بقول لك شوكولاتة، شوكولاتة؟ مين حكى ان الشوكولاتة مفيدة؟ فيش احسن من الفواكه والخضار كمان، بقوي لي عضلاتي وبصير كتير كتير صحي ونشيط. اوعكم، الشوكولاتة كتير مش مفيدة. أنا عمو صابر برسم عالضفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر. أنا عمو صابر برسم عالضفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر. بحب اكل محشي واعبي كرشي، لباس وشوكولاتة عند ست الخياطة، بلعب بالألعاب.